أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وإذا بدلنا آية مكان آية، يعني وإذا نسخنا حكم آية فأبدلنا مكانه حكما آخر، والله أعلم بما ينزل، أعلم بما هو أصلح لخلقه فيما يغير ويبدل من أحكامه. قالوا إنما أنت يا محمد مفتر مختلق، وذلك أن المشركين قالوا إن محمدا يسخر بأصحابه يأمرهم اليوم بأمر وينهاهم عنه غدا، ما هو إلا مفتر يتقوله من تلقاء نفسه. قال الله تعالى: بل أكثرهم لا يعلمون حقيقة القرآن وبيان الناسخ من المنسوخ. قل نزله يعني القرآن روح القدس جبريل من ربك بالحق بالصدق ليثبت الذين آمنوا، أي ليثبت قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا ويقينا، وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر آدمي وما هو من عند الله، واختلفوا في هذا البشر. قال ابن عباس: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم قينا بمكة اسمه بلعام، وكان نصرانيا أعجمي اللسان، فكان المشركون يرون رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل عليه ويخرج، فكانوا يقولون إنما يعلمه بلعام. وقال عكرمة: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرئ غلاما لبني المغيرة يقال له يعيش، وكان يقرأ الكتب، فقالت قريش: إنما يعلمه يعيش. وقال الفراء: قال المشركون إنما يتعلم من عايش مملوك كان لحويطب بن عبد العزى، وكان قد أسلم وحسن إسلامه وكان أعجم اللسان. وقال ابن إسحاق: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما بلغني كثيرا ما يجلس عند المروة إلى غلام رومي نصراني عبد لبعض بني الحضرمي يقال له جبر، وكان يقرأ الكتب. وقال عبد الله بن مسلم الحضرمي: كان لنا عبدان من أهل عين التمر يقال لأحدهما يسار ويكنى أبا فكيهة، ويقال للآخر جبر، وكانا يصنعان السيوف بمكة، وكانا يقرآن التوراة والإنجيل، فربما مر بهما النبي صلى الله عليه وسلم وهما يقرآن فيقف ويستمع. قال الضحاك: وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا آذاه الكفار يقعد إليهما ويسترح بكلامهما، فقال المشركون: إنما يتعلم محمد منهما، فنزلت هذه الآية. قال الله تعالى تكذيبا لهم: لسان الذي يلحدون إليه أي يميلون ويشيرون إليه الأعجمي الذي لا يفصح، وإن كان ينزل بالبادية، والعجمي منسوب إلى العجم وإن كان فصيحا، والأعرابي البدوي، والعربي منسوب إلى العرب وإن لم يكن فصيحا، وهذا لسان عربي مبين فصيح، وأراد باللسان القرآن، والعرب تقول اللغة لسان. وروي أن الرجل الذي كانوا يشيرون إليه أسلم وحسن إسلامه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، يرحمك الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى:
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. لما كان هذا القرآن العظيم المعجز آية رسول الله صلى الله عليه وسلم الباهرة وحجته القاهرة على الكافرين والمشركين، عمدوا إلى الطعن فيه من كل طريق ترجيا للغلبة، فما أتوا بغير الجلبة، وكانوا كما قال الشاعر كناطح صخرة يوما ليوهنها فلم يضرها وأوهى قرنه الوعل. وقد أشار الله تعالى العالم بخفايا النفوس وما تكنه الصدور إلى ذلك القصد الخبيث وإلى مكرهم الدسيس بقوله تعالى: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. ومن لغوهم الباطل في الكتاب العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد، ادعاؤهم على رسول الله صلى الله عليه وسلم الافتراء على الله حين تقتضي الحكمة الإلهية الباهرة بنسخ بعض الآيات ببعضها، فيبدل الله آية مكان آية، وهو العليم الحكيم في شرعه السابق واللاحق والناسخ والمنسوخ، فكله قائم مقام الحكمة والعدل والإحسان، فله من الحكم الباهرة في تبديل بعض الآيات ببعض ونسخ الأحكام والشرائع ما تحار فيه العقول ويقصر عن الإحاطة بحكمه ومقاصده العقل البشري الضعيف. وكلما قلب العقل البشري بصره في هذه الآفاق الواسعة من الحكمة الإلهية انقلب إليه بصره خاسئا وهو حسير. وما قد يراه من الحكم أو يرشده إليه أهل العلم من ذلك يستدل به على ما وراءه من حكم تخفى وعلم لم نؤت منه إلا القليل، كما قال تعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فالسعيد من نظر في الآيات والأحكام فما بان له من حكم أخذ بها فازداد بها إيمانا وتسليما، وما خفي منها وكله إلى عالمه، وما خفي عليه منها وكله إلى عالمه. وكما قال تعالى: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. والشقي من جادل بالباطل ليدحض به الحق وسلك سبيل الكافرين والذين في قلوبهم مرض، كما قال تعالى: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. وقال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وقوله تعالى: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. فيا لله كم له من حكم فيما يستنكره الكافرون ويطعن به الطاعنون المخذولون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قال مجاهد: بدلنا آية مكان آية رفعناها وأنزلنا غيرها. وقال الحسن البصري رحمه الله في هذه الآية: كانت الآية إذا نزلت
فعمل بها وفيها شدة، ثم نزلت بعدها آية فيها لين، قالوا إنما يأمر محمد أصحابه بالأمر، فإذا اشتد عليهم صرفهم إلى غيره، ولو كان هذا الأمر من عند الله لكان أمرا واحدا وما اختلف فيه، ولكنه من قبل محمد. وقال السدي في قوله: وإذا بدلنا آية مكان آية، قال هذا من الناسخ والمنسوخ. قال يعني إذا نسخنا آية وجئنا بغيرها قالوا ما بالك قلت كذا وكذا ثم نقضته، أنت تفتري على الله. ثم قال الله عز وجل: والله أعلم بما ينزل. ومثلها في المعنى قوله تعالى في سورة البقرة: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. وهذا هو النسخ في القرآن، وهو علم جليل أوسعه علماء الإسلام بحثا وتأصيلا، وأحاطوا بأطرافه إجمالا وتفصيلا، فجزاهم الله خيرا وأثابهم الثواب العظيم، وغفر لنا ولهم إنه سميع قريب. وقد أشار إلى أهمية هذا المبحث الشرعي من مباحث العلم أئمة الدين وأعلام الهدى، فقد روي عن ابن عباس رضي الله عنه أنه فسر قوله تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. قال يعني المعرفة بالقرآن، ناسخه ومنسوخه ومحكمه ومتشابهه ومقدمه ومؤخره وحلاله وحرامه وأمثاله. وقد نبه العلماء على أنه لا يجوز لأحد أن يفسر كتاب الله إلا بعد أن يعرف منه الناسخ والمنسوخ. وروي عن علي رضي الله عنه أنه مر على قاص فقال له: هل تعلم الناسخ والمنسوخ؟ فقال: لا. قال: هلكت وأهلكت. والقاص والواعظ. والنسخ جار في القرآن وفي السنة، وكل منهما قد ينسخ الآخر، لأن الجميع وحي من الله، القرآن والسنة. فقد قال الله عز وجل: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. فينسخ القرآن السنة وتنسخ السنة القرآن. والله جل وعلا ينسخ شريعة بشريعة، كما نسخ الشرائع السابقة بشريعة الإسلام، كذلك ينسخ أحكاما بأحكام بالشريعة الواحدة، فهو سبحانه العليم الحكيم، يمحو ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. وهذا هو الأرجح من تفسير هذه الآية: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب، كما سبق معنا بيانه في سورة الرعد. وقوله تعالى: والله أعلم بما ينزل، جاءت معترضة لتأكيد بطلان دعوى المشركين في نسبة افتراء الرسول للقرآن. فقال الله عز وجل: أنزله بعلمه. فقال الله عز وجل: والله أعلم بما ينزل، كما قال تعالى: لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. وقال تعالى: قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. فالنسخ والتبديل جار من الله عز وجل العليم بخلقه وما يناسبهم من الأحكام حسب الأزمنة والأحوال، فهو سبحانه
كما قال: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وقوله تعالى: إنما أنت مفتر، هذا من اللغو الذي لغى المشركون به القرآن العظيم، ونسبوه تارة لأساطير الأولين، وتارة نسبوه لافتراء الرسول صلى الله عليه وسلم، وتارة قالوا إنما يعلمه بشر. وهذا كما سبق معنا قد تواصوا به. وقال الذين كفروا: لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فما أغنت عنهم هذه الشبه التي روجوها، بل غلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وقوله تعالى: بل أكثرهم لا يعلمون، يعني أن أكثرهم من يقلد السادة والكبراء في ترديد هذه الشبه الداحضة الآثمة، كما قال تعالى في شأنهم: وقالوا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. فأكثرهم ليس له معرفة حقة بهذه الشبه والافتراءات، وإنما سار على اتباع السادة والانقياد لهم. وهذه حال أكثر القوم في مكة، حتى إنهم ليلجؤون إلى الكبراء والسادة حتى يقولوا قولتهم في هذا القرآن وفي هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، ليرددها من بعدهم الأتباع وينعق بها الأقماع. وهؤلاء السادة والكبراء يعلمون أن ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم هو الحق، لكن أعماهم التعصب والكبر عن قبول ما جاء به. قد جاء في السيرة أن قريشا سألت حكيمها ووحيدها الوليد بن المغيرة أن يقول لهم في القرآن قولا يسترون عنه، فلما سألوه طلب منهم إنظاره حتى يفكر في ما يقول في القرآن. فلما فكر قال بعد تفكيره: إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. فنزلت في شأنه الآيات من سورة المدثر: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال: إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. انتهى قوله إلى وصف هذا القرآن بأنه سحر، وأن الرسول صلى الله عليه وسلم ساحر ويسحر الناس، وأن القول الذي جاء به من القرآن قول البشر. ثم قال تعالى بعد ذلك: قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. فيثبت الله عز وجل في هذه الآية تنزيله هذا القرآن العظيم، كما قال تعالى في سورة الإسراء: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقال تعالى: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. وقال تعالى: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. وقال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وروح القدس هنا المقصود به جبريل عليه السلام باتفاق المفسرين، وأضيف إلى القدس وهو الطهر، وجبريل عليه السلام هو أيضا الروح الذي أشار الله عز وجل إليه في قوله: نزل به الروح الأمين.
وقال جل وعلا في عطف الروح على الملائكة، وهو من باب العطف العام على الخاص والخاص على العام: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. وقال جل وعلا: يوم يقوم الروح والملائكة صفا. كل هذا المقصود به جبريل عليه السلام، فهو أفضل الملائكة، وهو سفير الله جل في علاه إلى رسله، يأتي بالوحي وهو الأمين عليه السلام. وكذلك نبينا صلى الله عليه وسلم كان أعداؤه المشركون يلقبونه بالأمين، محمد الأمين. فالناقل أمين والمنقول إليه أمين، وهو من عند رب العالمين، وهو بلسان عربي مبين. فلا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وقوله جل وعلا على قلبك يدل على العناية الكبرى بالرسول صلى الله عليه وسلم، فلا يخشى بعد ذلك من نسيان أو خطأ، كما قال جل وعلا: سنقرئك فلا تنسى. وقال جل وعلا: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. فلله الحمد على حفظ الله لهذا الكتاب العزيز بهؤلاء الصفوة من خلقه، ما بين جبريل عليه السلام إلى نبينا صلى الله عليه وسلم إلى حملة القرآن العدول، وعلى رأسهم الصحابة رضي الله عنهم الذين نقلوا القرآن واعتنوا به، وفي مقدمتهم الخليفة الراشد الخليفة الثاني خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر الذي جمع القرآن، ثم كذلك عثمان رضي الله عنه الذي جمع القرآن على مصحف واحد وأحرق ما غيره من المصاحف، فكان هذا القرآن ثابتا ولله الحمد محفوظا بحفظ الله عز وجل إلى يومنا هذا. ولو أخطأ فيه مخطئ لرد عليه الطفل الصغير، فهذا كله من فضل الله عز وجل وحفظه لهذا الكتاب. فقال جل وعلا: ثم قال جل وعلا: ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. يعني أن الله جعل في هذا القرآن العظيم تثبيتا للمؤمنين الذين يؤمنون بمحكمه ومتشابهه وناسخه ومنسوخه، فتزيدهم آياته إيمانا وتثبيتا وهدى. أما الكافرون فهو عليهم عمى، كما قال تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. وقال تعالى: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. وقوله جل وعلا: وهدى وبشرى للمسلمين، يعني أن هذا القرآن العظيم مشتمل على الهداية التامة التي من اهتدى بها فبشراه الخلود في الجنان. نسأل الله أن نكون منهم ووالدينا، كما قال تعالى: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. نسأل الله الكريم من فضله. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ثم قال تعالى: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. يذكر الله جل وعلا في هذه الآية علمه التام بقول المشركين المعرضين عن الحق الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، الذين تواصوا على اللغو في القرآن. ومن لغوهم الأثيم أيضا قولهم إنما يعلمه بشر، كما قال حكيمهم ووحيدهم المزعوم إن هذا إلا قول البشر، الوليد بن المغيرة، إن هذا إلا قول البشر، إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. وأرادوا التلبيس على الناس فجعلوا من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم بمن كان في مكة من أهل الكتاب من نصراني أو يهودي ودعوته إلى الإسلام، جعلوا ذلك تعلما وتلقيا منهم ونسبوا القرآن العظيم إليهم، فكان من خذلانهم وتهافت حجتهم أن الذي يميلون إليه أنه يعلم الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن هو رجل أعجمي وفاقد الشيء كما يقال لا يعطيه، فضلا عن أن الله جل وعلا تحدى هؤلاء الفصحاء البلغاء الذين أسلمت لهم العرب القياد في الفصاحة والبلاغة وهم قريش، تحداهم سبحانه أن يأتوا بسورة من مثله فما استطاعوا، بل وما حاولوا أن يفعلوا، لعلمهم بأن هذا القرآن لا أحد يستطيع أن يضاهيه لأنه قول الله سبحانه. وقد اعترف أيضا الوليد بن المغيرة الذي مر معنا ذكره، اعترف بأن هذا القرآن له من الحلاوة والطلاوة، فقال في وصفه للقرآن إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وما يقول هذا بشر، يعني ينفي أن يقول هذا بشر، لكنه فكر وقدر فأراد أن يلبس على الناس، وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم إن أليس الرجل إذا أسلم فارق زوجته، فقال هذا فعل السحر، فالسحر يفرق بين المرء وزوجه، وتفريق الرسول الإسلام بين الرجل المسلم والكافرة تفريق حق، أما تفريق السحر فتفريق باطل قائم على الإبليسية والشيطانية، وهذا قائم على الحق والإلهية والاستجابة لأمر الله عز وجل. ولذلك كان المؤمنون من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم يهجرون الأوطان ويذهبون ويتركون أوطانهم ابتغاء مرضات الله عز وجل، كما مر معنا في الآيات في هذه السورة الكريمة. فهذا الذي يميلون إليه أنه يعلم الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن هو أعجمي. وقد اختلف المفسرون كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله تعالى، اختلف المفسرون في اسم هذا الرجل الأعجمي، أو فقيل إنه واحد وقيل أكثر من واحد، على كل هو المقصود أنه أولا أعجمي، والأعجمي لا يمكن أن يعلم الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن وهو بهذه البلاغة والفصاحة. والله عز وجل تحدى أيضا المشركين وتحدى الثقلين في أن يأتوا
بمثل هذا القرآن، فقال جل وعلا: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. يعني ولو أعان بعضهم بعضا على مدار الزمن، ليس فقط في وقت تنزل القرآن، بل في كل الأوقات، فلا أحد يستطيع أن يأتي بمثل هذا القرآن. ومن انبرى لذلك فإنه يخذل ويصبح أضحوكة للناس، كما كان مسيلمة كذاب أضحوكة للناس لما أتى بهذيان سخيف، لما قال: والطاحنات طحنا والعاجنات عجنا والخابزات، فصار أضحوكة للناس يضحكون عليه. وقوله جل وعلا: يلحدون إليه، اللحد هنا هو الميل، ولذلك سمي لحد القبر لحدا لأنه مائل عنه، فأي يميلون أنه هو الذي يعلم الرسول صلى الله عليه وسلم. وقد ذكر المفسرون أن هذا الذي يعلم الرسول غلام أعجمي يقال له جبر، وقيل أنه بلعام. المقصود أنه أعجمي ذكره الله عز وجل بالوصف ولم يذكره بالاسم. وقوله: وهذا لسان عربي مبين، يعني أن هذا القرآن الذي أنزله الله عز وجل وجعله محفوظا وجعل لسانه لسانا عربيا وحكمه حكما عربيا، كما قال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وفي هذا رفعة لهذا اللسان العربي، لذا فإن العلم بهذا اللسان وفصاحته وبيانه واستقامته وإعرابه من العلوم الشرعية النافعة التي ينبغي للمسلم عربيا كان معجميا أن يتضلع منها وأن ينهل من معينها. وقد برز في هذا اللسان العربي رجال ليسوا من ناطقيه، لكن لما علموا فضل هذا اللسان وهدوا إلى محبته والاعتناء به برزوا فيه تبريزا عجيبا، فصار منهم أئمة في علم اللغة وفي علم اللسان، على رأسهم كما هو معلوم سيبويه، وهو فارسي، حتى إن سيبويه معناها رائحة التفاح، اسمه معناه رائحة التفاح. فسيبويه رحمه الله وغيره من علماء العربية الذين اهتموا بها أغلبهم أعاجم. فسبحان الله كيف لما أراد الله عز وجل أن يكون هذا اللسان العربي المبين لسان القرآن جمع القلوب عليه محبة واعتناء واهتماما، فصار حتى الذين لا ينطقون به يحبونه. والموفق منهم ممن كان أعجميا ودخل في الإسلام، الموفق من تعلم اللغة العربية واللسان العربي واعتنى بذلك حتى يفهم عن الله خطابه وعن الرسول صلى الله عليه وسلم. فهذا العلم الشرعي الوسيلة إليه العلم بهذا اللسان العربي، لذلك ينبغي لطالب العلم أن يعتني بذلك، يعتني بعلم اللسان وبعلم النحو، وأن يأخذ منه ما يستطيع، فإن هذا من العلوم الشرعية. ونقف على قوله تعالى: إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.